امسك هذا الكشاف، امسك. الله اكبر. هي راسها، هي راسها. يلا طلعت. استنى شوي، استنى يا تولين. حاضر يا عم، حاضر. الله وانتم نعم. واحد. يا رب قوتك يا رب. اسحب. حاضر يا عم، حاضر. تفضل. هيا تفضل. طلعت خلاص. الله اكبر. ابو حمزه دقيقه. تولين ايش اسمنا؟ ايش اسمي؟ عمو فارس ابو حمزه. ماشي. انا المسعف فارس. صح؟ كويس يا تولين. ماما وين؟ ماما بتستنى فيك يا عمو ايه؟ بتستنى فيك. هاي ماما. الله. خليك يا عمو، خليك يا عمو. امس العمود على راسه. الجبس. ماشي يا عمو. حمزه تعال اول شويه نصور. امسك طويل بس طويلي. بالراحه ابو حمزه. الله اكبر ولله الحمد. هات لي شريطه. قول له هات شاشه. اضوي هين. بخير انت يا عمو. بدنا نشيل على نجر. هاي ماما وين؟ قول له هات شاشه ورباط ضاغط على السرير. هات شاشه ورباط ضاغط. قول له اضوي هين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حاضر يا عمو، حاضر. هاي بشيل على نجرك يا عمو. مين اللي عمل فيك هيك؟ اليهود. ماما انشبعت من ماما. ماما بتستنى فيك فوق. طلعت ماما يا عمو. ماما بخير. امسح الدم عن العين. خليك. حاضر يا عم، بس بشيل اجرك يا عمو. طيب يا تولين انا ساري يا تولين. انا ساري. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر. الحمد لله. حاضر يا عم، حاضر يا عم. الله اكبر ولله حاضر الحمد. يا عم. رباط وشاش ضاغط. يلا بسرعه. بدأت يا فارس. دقيقه يا تولين. خذ يا عم. طيب يا تولين. الله اكبر ولله الحمد. اضوا عليها. خفيش يا عم. هو اللي يطلع فيها. One day the sun will rise over this land of love. اللهم I will not fall, لنا في فلسطين. but I'm forgotten. اللهم انصر I'm standing tall. المجاهدين. I feel abandoned, stand elevated, blessed by the prophets, led by the greatest, and peace it was promised. Can you hear my cry? Can you feel my fire? One day the sun will rise over this land of love. يا أقصى حبك في قلبي، سامحني يا أقصى، عيناك تبكي، فإني هنا أدعو إلهي، احميها يا رب، فهي في قلبي. It is the first Qibla in Islam, Al-Aqsa and peace goes hand in hand. This is a home, it is alright. Yes, Allah knows it's our Palestine. Can you hear my
One day the sun will rise over this land of love. يا أقصى حبك في قلبي سامحني يا أقصى عيناك تبكي